بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أخي الشيخ طاهر أشرفي، أخي أستاذ جمال، أخي الشيخ أبرار مفتي، أصحاب السعادة والفضيلة، الأخوة الحضور، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سعيد جدا بأن أكون معكم اليوم، وأود أن أعرب عن تقديري الكبير للجهود التي تبذلونها في تنظيم وتسهيل أداء الحج تحت قيادة وزارة الشؤون الدينية والبيان بين الأديان بجمهورية باكستان الإسلامية. وفي الحقيقة إن تنظيم الحج ورعاية الحجاج من المسؤوليات العظيمة، وأداؤها بشكل صحيح قربة يتقرب بها العباد إلى الله سبحانه وتعالى. أصحاب المعالي والسعادة، تبذل المملكة العربية السعودية منذ تأسيسها إلى عهدنا الحاضر في ضوء توجيهات من قيادة رشيدة، وصار جهدها لتسهيل زيارة المسلمين للأماكن المقدسة. وفي هذا الخصوص أطلقت المملكة العربية السعودية المبادرات المتنوعة لخدمة المعتمرين والحجاج الكرام، أبرزها مبادرة الطريق إلى مكة، والتي تهدف إلى اختصار إنهاء إجراءات رحلة الحج إلى المملكة وتوفير أقصى درجات الراحة إلى الحجاج الكرام. وكانت دولة باكستان الشقيقة في طليعة الدول التي استفادت من هذه المبادرة. بالإضافة إلى ذلك، قامت وزارة الحج والعمرة في المملكة العربية السعودية بتنفيذ العديد من المبادرات، مثل مبادرة النسك وبطاقة الحاج واستخدام التقنية الحديثة بهدف توفير ضيافة دينية بمعايير عالمية. كما لا يفوتني بهذه المناسبة أن أرفع سمايات الشكر والعرفان إلى مقام سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، وإلى سمو سيدي ولي العهد الأمير محمد بن سلمان حفظه الله، وحرصهما البالغ على تقديم أفضل الخدمات للحجاج والمعتمرين، متمنين لباكستان وشعبها الشقيق الأمن والاستقرار والازدهار. أصحاب المعالي والسعادة، تلعب المملكة العربية السعودية دورا رياديا في دعم القضايا الإسلامية وخدمة المسلمين، وبصفتها رئيس لمنظمة التعاون الإسلامي تبذل المملكة قصارى جهدها لإحلال السلام في فلسطين. وفي هذا الخصوص بعثت المملكة العربية السعودية إلى عقد قمة عربية إسلامية مشتركة غير عادية في 11 نوفمبر في الرياض، استشعارا بأهمية توحيد الجهود والخروج بموقف جماعي موحد يعبر عن الإرادة العربية الإسلامية المشتركة بشأن ما تشهده غزة والأراضي الفلسطينية من تطورات خطيرة غير مسبوقة. كما إن المملكة العربية السعودية في طليعة الدول التي تقدم دعما إنسانيا وإغاثيا للشعب الفلسطيني، وتسعى بكل جهد إلى تحقيق حل دائم وعادل للقضية الفلسطينية. الله يجزيكم خير. Let me speak few words in English language. The Kingdom of Saudi Arabia pays special attention to this relation with the all Islamic countries. The Islamic Republic of Pakistan is one of the most important Islamic countries that enjoy deep historic and brotherly relation with the government and people of Saudi Arabia. I would like to make sure to our Pakistani brother the firm commitment of the government of Saudi Arabia under the leader of the prestigious Holy Mosque, King Salman ibn Abdul Aziz Al Saud, and the Crown Prince Mohammed bin Salman ibn Abdul Aziz Al Saud, Hafidhahullah, to always stand by our Pakistan brother in thick and thin. The relation between the two countries is nothing but sincere Islamic brotherhood and pure love for each other. At the end, I once again thank you all, and I also pray for the peace
prosperity and stability for the two brotherly country. Back Saudi, Bahai, Bahai. Back Saudi, Dosti, Back. Back,